صباح الفل مساء الفل على حسب ما انت بتشوفنا. فيديو النهارده زي ما وعدتك تمام، اللي هو الاستحمام عشان خاطر الجراد. طيب دي تركيبه انا اعملها. ده تمام بيوتكس بيوتكس تمام، وحط عليه تيزانول تمام، والمفروض كنت جبت ديتول تمام، بس الديتول الراجل رشش بيه جوه فكده كويس معايا. الديتول ريحته الجراد ما بيستحملهاش، لا خليك متي، الجراد ما بيستحملهاش تمام. اما البيوتكس والتيزانول، معلش البيوتكس والتيزانول والديتول التلاته مع بعضيهم بيظبطوا معاكي كلام. طب الراجل رشش هنا تمام الديتول، طب احط ديتول تاني؟ لا مش هحط ديتول، احط البيوتكس على تمام التيزانول، اعمل التركيبه. وبص بقى يا معلم، انا عندي هنا تمام الشتاء المفروض مفيش ايه جراد، في براغيث تمام، بس هنا في جراد. ليه؟ كان هنا عايش فرفان، فالخروف مربي مكانه. اعمل ايه؟ بص الجرعه المفروض انا بحط تمام على جيركن زي كده 3 سم. طب بس انا عندي جراد في الشتاء، يبقى انا عندي كميه موجوده بس قاعده فين؟ في الخشب في المكان بتاعه، وهوريك المكان بتاعه. يبقى انا اعمل ايه؟ بص اعمل غطا زي كده اهو، غطا زي كده زي العسل معايا. ليه؟ عشان عايز اجدع على الجراد، عشان خاطر ما اخليش الجراد عندي تمام ياخد مكانه. خلي بالك برضو تمام الاثنين بيطيروا، فانت لازم تحط كيس زي كده اهو تمام، وتقفل كويس. وبعد ما تخلص تغسل ايدك غسله تمام ملهاش حل، عشان ده سم، ده سم. وحاول وانت برضو شغال لا مؤاخذه مع الكلب بوج ما يجيش عند بوجه تمام. لو لحس، لو لا قدر الله لحس تمام، هيبدا معاك ايه؟ يبدا يلحس في الارض، يبدا ايه؟ يعمل ريمه تمام. ده كده يا فندم زي ما قلت باظت تمام. طب الحقه بسرعه في فلاجين، اجيب الفلاجين تمام. لو كلب كبير زي كعبول كده تمام اديله 3 سم في بوجه مباشر. ما حصلش حاجه من ده كله والحمد لله السبوحه جت على خير تمام، يبقى مش لازم اديله. لو لحس تمام وعمل ريمه معاك تمام، لا يبقى لازم انزل اديله الفلاجين عشان يطهر المعده. طيب اعمل ايه دلوقتي؟ انا زي ما قلت لك حطينا هنا اهو تمام، ابدا اقلب الميه بتاعتي كويس. طيب واسبح المكان اللي الكلب عايش فيه. تعالى معايا كده اهو، يلا جوه، يلا خش جوه. تعالى يا كعبول، تعالى جوه، خش جوه. تعالى هنا اسمع الكلام جدع. تعالى بص، احنا مسبحين الكلب تمام، وادي الكلب ايه؟ فروته قدامي باينه، فروته. ده كعبول الصغير اللي كان عندي في البيت لو خليتوا بالكم انتوا عارفينه تمام، وهنا برضو بيتنا يعني تمام. ابدا بقى ايه؟ بص اجيب عكس الشعرايه، ابدا اعمل كده اهو واجيب عكس الشعرايه عشان خاطر شعرايته كلها تشرب. وبعد ما يخلص هو بينفض نفسه في المكان، يبقى انا عندي كده المكان كله ترش تمام. وبرضه هرش المكان تاني برضه تمام، بس النفضه بتاعت الكلب بتطير منه كميه ميه كبيره، بترشش لي المكان. وفي نفس الوقت تمام انا عندي الكلب خلاص، انا كده بامن مكاني وبامن كلبي، حتى لو دخل في مكانه مكان نظيف تمام. حتى لو المكان فيه حاجه لا قدر الله تمام، برضه الكلب نفض، والميه اللي بتزيد بنرش على المكان عشان خاطر حاجه ما تبقاش فيه حاجه موجوده عندي، ولا جراد ولا برغوث. يبقى انت عارف تسبح ازاي؟ سبحت سهل. اهم حاجه ما اجيبش عند البوك، اجيب الشعرايه عكس الشعرايه كده اهو تمام، وافضل في كل حته احط له ايه؟ الميه اهو. ابدا كده اهو بايدي تمام، احط له الميه اهو تمام. عرفت ازاي؟ لو عجبك الفيديو تمام لايك تمام، وسمعني الكومنت بتاعك، الكومنت بتاعك يهمني تمام، واللايك بتاعك تمام بيفرق معايا. واشوفك على قناه عمده خليفه على اليوتيوب. سلام عليكم.